السلام عليكم. شلون الابطال؟ شو راح تقفزون عيني؟ صبوة. هاي بطول حبيبي، حبيبي هاي القفزة راح تصير بطولة اعلى. منو راح يقفز؟ ريشة وكرار ليث. متهيئين؟ يلا انطلقوا. على راحتكم يا ابطال. اعطوهم مجال، اعطوهم مجال يا ابطال. بطل كرار. حلو يا بطل ريشه. ابطال ابطال ابطال، استمروا. شكرا لكم.